شيخهم حاط السلاح ولابس له يراغ من هنا لهنا سلاح وقاعد يهدد، يلا ما حد اجاني. لا هسه يقول ما حد اجاني. زين انا ايش عندي؟ عندي اثنين، هذا معوق وهذاك شرطي، وخمس بنات عنده، خمس بنات كلنا صغار. والله قاعد بتشينكو شتا صيف يخر على راس المطر. خلي يودوني للقائد وانا احكي له، خلي يودوني رئيس الجمهورية واحكي له. دمروا البصرة، دمروها، دمروها، خلايا نايمة. هذول الخلايا النايمة خي يدورونهم بالبصرة، بالبصرة كل واحد حاط له مضيف، المن المضيف يشربون به مخدرات. اي اكو ناس متنفذين بالدولة ونعرفهم احنا كل الزين، وناس واصلين حتى اكو يعني اعضاء برلمان وجاي يسدون هاي الصفحة ويريدون يسدون القضية مال الشهداء، واكو ضغوطات هواي علينا جاي نتعرض، واحنا ما حد زارنا لحد الان من الفاتحة، غير بالفاتحة جانا قائد شرطة البصرة ووكيل وزير يمكن بالفاتحة، ورا الفاتحة ما شفنا احد.